السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا حبايبي في القناة. أهلا بيكم، شرفتوني ونورتوني وكترتوا عيلتي معايا في القناة. أول حاجة حابة أشكركم على التعليقات الجميلة بتاعتكم، وحابة كمان أشكركم على الطاقة الإيجابية اللي دايما بتدوهاني في التعليقات. وناس أنا معرفهاش وصراحة بتبعت لي تعليقات جميلة جدا على الفيديوهات بتاعتي، وبتطلب مني كمان وصفات معينة أو تطلب مني فيديوهات معينة. وكمان بتسألني عن سبب غيابي فترة طويلة ما بين الفيديو والتاني. حابة أشكرهم جدا جدا، وأقول يا رب كده يديمكم نعمة في حياتي كده يا رب إن شاء الله، ودايما بتدوني طاقة إيجابية عشان أقدر أكمل في القناة، وربنا يجعلني سبب كده يكون مثلا سبب إجابة على سؤال لحد يكون محتار كده في سؤال معين، أو بيسأل على حاجة معينة ومحتار إن هو أو قرار معين مش عارف ياخده، فيجعلنا ربنا سبب في إن هو ياخد القرار ده. فبحب أشكر كل حد بيكتب لي تعليق حلو إيجابي، حتى لو كلمة شكر كده على أي وصفة أنا بعملها. وأتمنى إن انتوا تكونوا موجودين دايما معايا وتساندوني، عشان الفترة اللي أنا بعدي بيها دي فترة يمكن صعبة. بغيب فترات كبيرة عن القناة بسبب ان انا ساعات كده ببقى محتاجة دعم نفسي، ساعات بحس ان انا مش مقبلة على اي حاجة، زاهدة في اي حاجة، مش حابة ان انا اعمل فيديوهات. ومع اني ببقى مسجلة فيديوهات كتير وباجي اعملها، يعني مثلا امنتجها وانزلها على القناة، بس بلاقي نفسي مش قادرة او مش متقبلة الموضوع ده الصراحة. يعني حسيت بيه من بعد فراق جوزي يعني وكده. فحابة ان انتوا تدعوا له بالرحمة والمغفرة، وان انا ربنا يصبرني ويلهمني الصبر كده واقدر اكمل، عشان المسؤولية اللي ربنا حطني فيها. وبإذن الله يا رب كده أكون قد المسؤولية ومغزلش زوجي في المسؤولية اللي وضعها على كتافي. مسؤولية صعبة طبعا وتحدي صعب ان انا اكمل بإذن الله مع اولادي. ربنا يهديهم كده ويرزقني برهم يا رب كده ويخليهم ليا، ويجعلهم كده من الطائعين دايما يا رب، ويطيعوا ربنا طبعا في الاول وفي الاخر، وطبعا يكونوا بارين بيا ويفضلوا يحبوا باباهم يعني لحد كده ما ربنا يأذن كده واشوفه باذن الله يا رب كده، ونتجمع انا وهو في الجنه باذن الله ان شاء الله. احب ان انا اشكركم جدا على تعليقاتكم لمره التانية، واحب طبعا لكل اللي ساندني ان انا اشكره، واتمنى دايما تكونوا معايا وتستحملوني معلش. سواء كنت بقول كلام مثلا يعني في طاقة سلبية شوية، بس معلش اعذروني غصب عني. الظروف اللي انا مرت بيها صراحة كانت ظروف اصعب من اي بني ادم يتحملها، وربنا كده يهون عليا اللي انا فيه يا رب كده ان شاء الله. نخش بقى في الفيديو بتاعنا. انا كان عندي شوية بتنجان كده في التلاجة، حبيت ان انا اعملهم مسقعة كده على السريع بس بطريقة جديدة. يعني كان عندي حتة لحمة صغنونة كده مفرومة عيناها كده على جنب للطوارئ، فقلت اعمل بيهم شوية مسقعة بس بطريقة مختلفة شوية. انا ما قليتش البتنجان، انا بدأت يعني قطعت البتنجان حتت صغيرة والبطاطس حتت صغيرة، وجبت شوية زيت كده صغيرين حلوين وحطيت فيهم، حمرت فيهم الكفتة زي ما انتوا شفتوا في اول الفيديو. وبعد كده بعد ما حمرتهم شلتهم من الزيت، وبعد كده نزلت بالبتنجان يا دوب خد تشويحة كده حلوة، ومعاه البطاطس وقرن فلفل حامي كده. وبعد كده حطيت وفصين ثلاثة وشوية توم محترمين عشان المسقعة بتحب التوم، وفرمت طماطم في الخلاط، وبعد كده حطيتها على الخليط ده كله. هسيبهم يغلوا غلوة واحدة بس كده على السريع، وانزل باللي هي اللي هي الكور بتاعة الكفتة او اللحمة المفرومة اللي انا عملتها.
هتسألوني طب وايه اللي كان في اول الفيديو؟ كان فيه طبعا، وانزل طبعا بشوية ملح، في شوية عدس كده. برضو انا بحب، مش عارفة ايه النظرية، حتى ولادي بيسألوني بيقولي يا ماما من ساعة ما عملتي اللي هو تعملي العدس تعملي جنبه مسقعة، وتعملي المسقعة تعملي جنبها عدس. مش عارفة الصراحة ايه النظرية، بس هو انا كده من ساعة يمكن ما اتجوزت بعمل الاكلتين دول مع بعض، ما اعرفش ليه. فطبعا ايه بدل ما اخلي يعني بتنجان او كده، بعمل البتنجان مسقعه وخلاص على كده. انا بعمل العدس، بحط في العدس بحط عليه طماطم زب حالتها كده، عشان كله كده هيتضرب في الاخر اصلا، وجزرايه وبطاطسايه وبصلايه حلوه كده. وبحط كمان معاها في قرن فلفل اخضر، واربع او خمس فصوص توم. وبعد كده بسيبهم يغلوا على النار لحد ما احس ان الحاجات دي كلها استوت. وبعد كده بضربهم في الخلاط، واعمل لهم بقى شويه شعريه. زي ما انتم شايفين انا بحمر شويه الشعريه في شويه زيت او معلقه سمنه، بحمرهم كويس. وبعد كده بنزل معاهم ممكن بفص توم كده، يديهم ريحه حلوه وطعم حلو. وبعد ما تتحمر كأني بقى بالظبط بعمل الشعريه لرز. فانا بعملها كده، وبعد كده بروح نازله عليها بشويه ميه، وبنديها سنه ملح عشان تتملح. وبعد كده بسيبها تستوي كأنها شعريه كده لوحدها مستويه. طب الخطوه دي اهميتها ايه؟ الخطوه دي مهمه لان هي بتخلي الشعريه ما تنزلش تحت في قاع الحله وتتحرق معايا لما اجي اسخن العدس، او يبات يعني منه شويه ولا حاجه ما تتحرقش، تفضل موجودة يعني في الحلة كده. طبعا انا بعد ما خلصت وخدت غلوتين كده في البتنجان، حطيت معاه على وشه كده الكور بتاعه اللحمه المفرومه اللي انا حمرتها في الاول خالص. وبعد كده هقعد حطيتهم في طاجن، واسيبهم بقى في الطاجن كده يتشمعوا مع بعض. هنا طبعا العدس خلاص استوى، وضربته في الخلاط. وبعد ما ضربته في الخلاط حطيت عليه مكعبين مرق الدجاج. لو عندك شوربه يا ريت تعمليها تسويه اصلا في الشوربه من الاساس، بيبقى احلى طبعا. لكن انا ما عنديش شوربه، فحطيت مكعبين او ثلاثه كده من مرق الدجاج. وتظبطي الملح بتاعه، وشويه كمون وشويه كزبره ناشفه وشويه بابريكا، وخلاص على كده. والعدس بتاعنا جاهز. وحطيت طبعا عليه الشعريه بعد ما استوت، بحطها عليه. وبعد كده بروح عطياله الطشه الجميله بتاعتنا بقى، بالثوم والكزبره الناشفه، مع معلقتين كده 3 سمنه بلدي حلوين كده، يفحفحوا الدنيا ويدوله طعم تحفه. وبألف هنا وشفا يا رب كده على قلوبكم. طبعا المسقعه بتاعتنا استوت وطلعناها من الفرن. وبدأت غرفت بقى زي ما انتم شايفين. طبعا اغرفي الاكل بتاعك مهما كان بسيط، اغرفيه برضو بطريقه شيك كده وحلوه، عشان عارفين ان العين بتاكل قبل البق. فطبعا احنا عندنا الطاجن زي ما انتم شايفين كده، ممكن تقدميه زي، ممكن تقدمي الطاجن زي ما هو، وممكن تقدميه في اطباق كده. لان انا طبعا بقدمه في اطباق، لان عشان بس الباقي ما يبقاش فاقد بالنسبة لي، عشان عندي اطفال وكده. ربنا يخليهم يا رب كده ويطرح البركة فيهم، فهم لما عشان ياكلوا براحتهم. ولو عوزنا تاني بنغرف تاني مفيش مشاكل، عشان الباقي بس ما يحصلوش حاجة لو اتبقى يعني لتاني يوم منه. اتمنى تكون وصفة النهاردة والحاجات اللي عملتها النهاردة تكون عجبتكم. وخليكم كده دايما استمتعوا بكل لحظة تعدي في حياتكم. ما تقولوش دي حاجة بسيطة او كده، لا، كل اكل ربنا كويس وحلو الحمد لله رب العالمين. وعودوا اولادكم على ان هم يحبوا كل انواع الاكل. مثلا عملتوا اكلة متكلفة جامد برضو يحبوها، حاجة بسيطة برضو يحبوها، علشان احنا بنمر بأيام صعبة. وطبعا عشان الأولاد يتعودوا على تحمل المسؤولية من صغرهم، ويتعودوا على ان كل ربنا اللي خلقه حلو، وكل حاجة نقول الحمد لله على كل نعم ربنا. الحمد لله رب العالمين. وربنا يديمها يا رب كده نعمة في بيوتنا، ويحفظها من الزوال، ويحفظكم ويحفظ أولادكم. ما تنسوش زي ما بفكركم المرة التانية، ما تنسوش تدعوا لزوجي بالرحمة، وان ربنا يجمعنا بإذن الله في جنة الفردوس إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.